على بركة الله في هذا الفيديو غنطرقوا فيه على لا بروميير بارتي ديال فلوريستيك لو جروب بريميتيف دي باليو كوتيليدون. لك ان اول كلاس كنت حطيت ديجا شي فيديوهات. دابا غندير فيديو على البارتي الاولانيه في الكور. الكلاس ديال باليو كوتيليدون هو بحال الا قلتي لو جروب بريميتيف في كاع لي زونجيوسبيرم. هي اول جروب ديال لي زونجيوسبيرم بانت عندنا في الكره الارضيه. هذه بالنسبه للباليوكوتيليدون، يعني سو جروب لو جروب بريميتيف دي باليوكوتيليدون، يعني هي لي بروتونجيوسبيرم كنسميوهم سواء لي باليوكوتيليدون سواء لي بروتونجيوسبيرم. المهم هي لا بروميير جروب دي زونجيوسبيرم سور لا تير. لي كاركتيرستيك جينيرال كيكون عندهم بريزونس دي تراكييد. شنو كنقصدوا بلي تراكييد؟ هما دوك لي سيلول اللي كيقدروا انهم ينقلوا لينا لا سيل بروت بحال لي سيل مينيرو اي لي زو، يعني متعلقين بلي فيسو كونديكتور. بريزونس دي تراكييد، هذه هي الخاصيه الاولى. الخاصيه الثانيه لي كاربيل جينيرالمون انديبوندون، l'appareil végétatif généralement arboré, les feuilles simples, les fleurs souvent de grande taille, les pièces florales disposées en hélice, يعني les fleurs spirales. Plus le réceptacle floral il est de forme allongée, thalamus. Thalamus هو il a عندنا les étamines plus les carpelles مانسيرين في واحد لو ريسيبتاكل فلورال كي كونفيكس. هذا هو اللي كنقصدو بلو thalamus. لو ريسيبتاكل فلورال الونجي، يعني الى عندنا لو ريسيبتاكل فلورال الونجي كونفيكس اي بلون، يعني طويل الونجي، كنهضروا على الثالاموس، كنقولوا عليهم لي ثالاميفلور. pas encore de différenciation des pétales، يعني هاد لو جروب مازال ما كيبانوش عندنا لي بيتال ديالهم. Voilà, la cyclisation de la fleur se fait sur le mode primaire. يعني la cyclisation ديال la fleur كنلقاو فيها par exemple 3 سيبال 3 étamines 3 étamines، يعني toujours كيكون عندنا primaire، يعني كيكون عندنا 3. Voilà. او حنا الفامي اللي مانتيريسين عليها هي لا فامي ديال النيمفاسيا بالضبط، يعني لوردر ديال لي بروتونجيوسبيرم. لي بروتونجيوسبيرم هما ولا لي باليوكوتيليدون، سواء كنسميوهم لي باليوكوتيليدون ولا لي بروتونجيوسبيرم. اول فامي هي لا فامي ديال لي نيمفاسيا. لي نيمفاسيا كنقصدوا بهم زنابق الماء، كنلقاوهم غير في البلايص اكواتيك، يعني هاد لي فلو كيكونوا غير في الماء. لي نيمفاسيا زنابق الماء. اولا لي كاركتيرستيك 6 ديال لي جونغ، 58 اسبيس. عندنا تقريبا 6 ديال لي جونغ 58 اسبيس. لي فوي سامبل التيرن اوبوزي او بيان اكزيستيبول. هذا يعني كيكونوا بالنسبه للنيمفاسيا كتكون لا بلونت اكواتيك، يعني زنابق الماء، يعني لي فلور سون اكواتيك. لي فوي سامبل التيرن او فيرتيسيلي او اكزيستيبولي. لا بلونت كتكون هيرمافروديت. Les plantes كتكون hermaphrodite، يعني l'appareil végétatif mâle femelle en même temps. La fleur كتكون solitaire، يعني كتكون مغروسه، كتكون عندنا غير واحد الفلور، ما عندناش لانفلوريسونس. لانفلوريسونس ديجا شرحناه، يعني لي جروب ديال لي فلور مجموعين اون جروب، ولكن هنا كنهضروا على اون فلور سوليتير يعني بوحدها. لو بيريود سبيرالي بيتالويد فورمي دو 4 حتى 15 سيبال. فوالا. L'androcée il est spiralé 3 étamines. Le génicie il est super. Le génicie هو l'appareil végétatif femelle. كيكون يا اما سوبر او بيان سيمي انفير، كيكون تقريبا 3 حتى 35 كاربل، يعني لا فورمول فلورال ماشي مشكل غنكتبو ان كاربل. Ovule avec 1 à une loge. Placentation de type pariétal.
l'utilisation ce sont des plantes ornementales. Voilà la formule florale. كيكون عندنا 4 حتى 12 سيبال 0 حتى حيت قلنا بالنسبه لهاد ممكن يكونوا لي بيتال ما كاينينش، حيت قلنا في هاد لو جون ديال لي بروتونجيوسبيرم تقريبا ما كيكونوش عندهم لي بيتال. كيكون عندنا سواء 0 حتى انفيني ديال لي بيتال، 3 حتى بلس انفيني ديال لي زيتامين يعني ان ايتامين، بلس 3 حتى الانكاربيل سودي. فوالا هذه لانيمفاسيا زنابق الماء يعني توجور كتكون اكواتيك. اكزومبل لو نوفار لو تيا عندها لا فورمول فلورال 5 سيبال ان بيتال ان ايتامين بلس ان كاربيل سون سودي، يعني المعقوفتين كتعني بلي لي بيتال سون سودي. دابا غنتقلوا نهضروا على الباليو اربر الجروب ديال لي مانيوليدي. هضرنا على الباليو اربر لا فامille ديال لي مانيوليدي. Ce sont des plantes souvent arborées ou arbustifs avec des fleurs primaires يعني toujours كتكون عندنا 3 سيبال 3 بيتال etc. Les fleurs se sont isolées, simples avec cellules à essence, grandes fleurs aromatiques, solitaires bipériantées, généralement bisexuées, réceptacle floral fortement convexe, nombreuses pièces florales insérées en spirale. Le périanthe est généralement en pétaloïde, endrossé avec une étamine, le génici avec une carpelle libre, le fruit qui compte follicule, samarouille ou bien carole. Par exemple, le magnolia grandiflora. هنا علاش قلنا هما كيكونوا تريمير، يعني توجور كيكون سوا 3 سيبال 3 بيتال يعني تريمير، يعني عندنا غير 3 ديال لي سيبال. فوالا 3 سيبال 3 بيتال بلس 3 بيتال بلس ان ايتامين بلس ان كاربيل. هنا ليكزومبل ديال مانيوليا غرانديفلورا. كيما قلنا لا فامي ديال انوناسيا لو بيريونت كيكون ايتيروكلاميدي جينيرالمون تريسيكليك اي تريمير. كما قلنا بالنسبه لا فامي ديال لي مانيوليدي لي جروب ديال لي مانيوليدي غنتطرقوا لا فامي ديال انوناسيا. انوناسيا لي كاركتيرستيك ديالهم لو بيريونت كيكون hétéroclamidé, généralement tricyclique ou trimaire. L'androcée qui est spiralé avec une étamine libre. Le génici qui est cyclique ou spiralé avec une carpelle. Placentation qui est mécocomb-basale ou bien pariétale. Le fruit une baie multiple. L'utilisation fruit. Par exemple, les exemples اللي عندنا في هذه الفامي ديال الانوناسيا سواء انونا سكواما ولا اسيمينا تريلوبا.